عسلامة الناس الكل. اليوم on va aborder un sujet concernant les nouveaux et jeunes diplômés ولا الناس اللي مازالت كي دخلت في معترك الحياة المهنية. On va parler des bons réflexes qu'il faut avoir. Les bons réflexes أو الرفلكس هو la certitude que le process d'apprentissage il ne finit jamais. كونوا اللي قريناه ماهوش كافي باش نمارسوا المهنة متاعنا. دونك فما جملة كان يقولها لنا سي عدنان الشعبوني دون لو كور دو سوسيولوجي سابق دوزيام اني في الفاكولتي، وكنا ما احناش عارفين قيمتها. كان يقول لنا ويعاود ويلح على ليدي دو ابروندر ا ابروندر. اتعلم انك تتعلم. اتعلم انك تتعلم معناتها tu dois être conscient que tout le moment tu es en train d'exercer, tu dois apprendre. Tu dois apprendre ce qui va engendrer des fautes. Donc, باش تغلط. والغلط ما يلزموش يولي اوبسيسيونيل، خوف اوبسيسيونيل. على خاطر اي انسان باش يتحرك ولا يفا انتربروندر دي زاكسيون معرض للخطا. هاكا جوست الفرق بينكم وبين ناس اخرين انه يلزمكم تقراو في حسابكم انكم تغلطوا، مي الكل غلطه تكونوا محضرين حل ولا زوج حلول. اون ابيل سا لونتيسيباسيون. لونتيسيباسيون هو انك تخدم وديما قاري حساب شنو باش يصير من بعد، تخلي لو بور اي لو كونتر، تخلي كونك باش تنجح وكونك باش تفشل. اذا كان باش تنجح طون ميو بور توا، اذا كانك باش تفشل شنو هما الحلول اللي انت محضرهم للاكسيون تاعك انت. دونك يفو انتيسيبي، il faut avoir une longueur d'avance par rapport aux autres, et c'est ce qui va faire la différence entre vous et d'autres personnes. بيان سور الشيء هذا يتطلب انه الناس اللي تأثر فيكم ولا الناس اللي تخدم فيكم تكون صبورة معكم، وانها تكون واعية انه الغلط جايز. انتم بطبيعتكم زادة يلزمكم تكونوا باسيون، صبورين، خاطر الخدمة لازمها برشا وقت، الاكسبيريونس كيف كيف لازمها برشا وقت، وهذوما زوج حاجات بورترون لور فروي تو و تار. من الاول ماكم باش تحسوا بحد شيء، مي من بعد راكم باش تحسوا بقيمة التجربة هذيك الكل، و vous allez la rentabiliser. votre savoir faire والوقت اللي عديتوه باش تعلمتوا حاجات راهو تو و تار il sera facturé. فما عادات خايبة نخرجوا بها من المكتب ويقعدوا معانا وتحب لنا برشا وقت باش نفيقوا بهم. مثلا لا ميموار. لا ميموار نعملوا برشا على الذاكرة متاعنا، وكل واحد تجي تحكي معها تقول له هيك الحاجة كيفاش يقول لك أنا جو سوي جون جي اون تري بون ميموار جاريف ا ميموريزي برشا حاجات. دونك كل شيء هوني سي با فري. ممكن نتوما توا شباب وتحسوا روحكم تنجموا كل شيء وارتباطاتكم ما هيش متعدة، دونك vous arrivez à tout gérer avec votre mémoire, mais dites-vous que نهار آخر ce sera pas possible. Donc autant s'entraîner من تويك. s'entraîner à quoi? s'entraîner à prendre note. اللي هي حاجة ما يلزمكمش تحقروها. prendre note de tout et de rien. كل واحد فيكم ما فيها باس تكون عنده حويجة كيف من هكا كراسة ديما معاه. الكراسة هذيك باش تعود مخه. و dites-vous que سي فيزيونوميك سي بسيكولوجيك، تحب ولا تكره. المخ متاع العبد يخدم كيما الريفي فيه دي زالارم. معناتها كل حاجة يلزمك تعملها ولا يلزمك تتذكرها elle va déclencher une alarme في مخك. عندك فاتورة ضوء، عندك كليون باش تقابله، عندك دوفي يلزمك تحضره، عندك روندو يلزمك ترجعه. هذوما الكل دي زالارم باش يبقاو في مخك. لي زالارم هذوما باش يبقاو يكلينيوتي 24 ساعة في النهار. ماكش تنجم تركز خاطر يلزمك تتذكر حاجات وخايف تنساهم، وفي الليل ماكش تنجم ترقد مرتاح على خاطر كيف كيف مخك باش يبقى ينبه فيك كل ساعة يقولك رد بالك غدوة الصباح اخر ديريه في الحاجة الفلانية، رد بالك تمشيش تقوم الصباح وتنساها، وتقوم كل صباح أول ما تعمل تبدأ تحاول تتذكر شو من الحاجات اللي يلزمك تعملهم في النهار هذاك. فما 90% شانس انك باش تنسى حاجة ولا زوج. دونك إذا كانك تسنس روحك إنك tu prends note في حاجات مهمة وحتى غير مهمة، راهو
مش يجيك نهار تستحق لهم هكا لي نوت نتاعك تستحق لهم. راهو ابارتير دو مومون و اللي انت تو فا بروندر نوت في الحاجه هذيك وباش تقيدها انكونسيامون مخك باش يرجع لروحه ميساج بور ديزاكتيفي الارم، يقول له من غير ما تحاول تتذكر هيك الحاجه راهي سي بون الي نوتي. دونك وقت اللي باش نسحق نتذكر باش نرجع الكلبه نتاعي. سافا فو ديجاجي ان تري غران اسباس في مخكم. dites-vous que مخكم ابار انه ريفي راهو زاد سي ان ديسك دور فيه une partie active et une partie de stockage. دونك اذا كانك انت باش تليباري المخ مشكلته هو ني با بارتيسيوني، مش كيف ما الاورديناتور معناتها مش يعبي مع بعضه لي زانفورماسيون وباش يحاول يخدم باش يريزوني بور ريزودر لي بروبليم دو كوتيديان. اذا كانك انت باش تشارجيه باللي رابير il va pas être rationnel في les jugements نتاعو pour les problèmes quotidiens. Apprenez à prendre note et je vous le dis par expérience. راهو vous serez très à l'aise et vous allez vous en rendre compte بعد 6 أو 7 شهور كي تجبد كراستك وتقول أنا نهار كذا شكون قابلت وشنو تفهمت أنا وياه. راهو مهم جدا la traçabilité de nos propos et de nos actions et promesses. في معاملاتكم مع الناس مهم جدا انكم كل شيء il doit être inscrit باش تكون انت مهني في تعاملاتك. ماذا بيك كل خطوة تعملها مع أي إنسان، كل قاعدة تخرج بها une décision ماذا بيك تدونها et fort probablement tu dois la diffuser. خاطر باش يكونوا عندك بليزيور زونجاجمون باش تقابل برشا ناس باش تحكي انت وياهم في برشا مواضيع. tu vas prendre des décisions ولا هما ils vont prendre des décisions في وقت معين وعادي جدا انه انسان من بعد يقول لك ما قلتش. بار كونتر الوقت اللي تبدا عندك اون تراس سيكريت ولا ان بي في دو ريونيون ولا اون نوت انفورماسيون هذوكم الكل باش يعاونوك في مسيرتك. Pour le suivi de vos projets, peu importe le projet, apprenez à établir des tableaux de bord. Les tableaux de bord, ils sont personnalisés. كل واحد il peut juger à sa façon comment rédiger son tableau de bord, tout dépendra du projet. Le tableau de bord هذا باش تحطوا فيه les objectifs نتاعكم، باش تحطوا des dates، باش تحطوا des actions وتحاولوا تتبعوا. Il faut éviter d'avancer à l'aveuglette. معناتها اليوم بدينا في مشروع، المشروع هذايا يلزم تكون عندنا اون لونغور دافونس، يلزم تكون عندنا فيزيبيليتي، لازم يكون عندنا او موان اون ايدي على الوقت اللي باش نعديوه في المشروع هذا، على لي ريسورس نيسيسير بور سو بروجي، على لي ديبونس كيل فو entreprendre pour la réussite de ce projet et faire en sorte تكونوا هاللي بارامتر هذوما الكل يسوا ريسبكتي. سينون ريزوني او جور لو جور كل نهار ونهار ويا اليوم باش نعمل ويا غدا باش نعمل، راهو في الاخر باش تتفرشوا وباش تلقاو رواحكم اوبليجي باش توخروا على العباد، اوبليجي باش تروبورتيو حاجات اللي هو عاده خايبه على الاخر تخليكم تخدموا مش مرتاحين جمله. اذا كان باش نحكيو على الراحه في الخدمه باش نحكيو على لي ريلاسيون هيومان افيك لي زوتر. لي ريلاسيون هيومان بيدكم انتوما انكم تسهلوهم ولا تصعبوهم. معناتها l'un des meilleurs réflexes qu'on peut avoir par exemple هو انه il faut faire en sorte à ne pas entreprendre ولا à ne pas engager des conflits بالتليفون. التليفون باهي يقرب برشا عباد لبعضهم ويسهل برشا قضيات، اما ردوا بالكم نهار اللي تتخالف انت واحد ورد بالك تعاركوا في التليفون، رد بالك تبدا ديسكسيون مع انسان في التليفون وتحسوا يكونوا لا ديسكسيون الي اون تران دو ديرابي والسيد باش تولي في مشكله انت وياه ديريكت وينك تو نجيك. راهو لا كومونيكاسيون بالتليفون تنجم تكون انت ماكش ترى فيه السيد وهو ما هوش يرى فيك وتحكيو في التليفون تنجموا فاسيلمون تغلط انت في كلمه يغلط هو في كلمه سي لا سيتوياسيون ديراب. بار كونتر كي تبداو قدام بعضكم تراو في بعضكم tu peux voir le monsieur, tu peux juger par معناتها son état ولا ses réactions, qu'est-ce qu'il faut dire ou qu'est-ce qu'il faut faire. في التليفون لا،
بالتليفون تحكي معاه صوت راك. دونك صار اي كونفلي، نعرفش تخدم انت ارشيتكت عندك شانتي ولا خدمه مع كليون كلمك يعيط ولا فابو وسال دو بان وفايونس ويحكي لك في موضوع انت ما عندكش عليه فكره. tu n'as pas intérêt à rentrer dans un conflit ولا d'engager une discussion اللي لا هو باش يفهمك لا انت باش تفهمه. خويا وينك نتلاقى، سي وينك نتلاقاو ونحكي. تو تلاحظوا اللي الحكايه هذه الرفلكس هذا يفضكم ويربحكم من برشا مشاكل. حاجه اخرى، توا اون فا بارلي سبيسيفيكمون دو l'architecture et des jeunes architectes. برشا مهندسين صغار ils n'arrivent pas à justifier leur présence. معناتها بلغه اخرى يعيط الكليون يقعد هو وياه باش يحكيو على خدمه. دايور فما برشا يغلطوا غلطة انه يقابل الكليون يحكي وياه ومن بعد يبعث له اوفر بايميل. رد بالك، الاوفر راهي ما تبعثش بالايميل. تحضر الاوفر نتاعك وتعيط كليون تقول له اجي نقعدوا، خاطر كي باش تبعث له ايميل فيها اوفر راهو بار ريفلكس الكليون الكل يزون لو ميم ريفلكس يوزر ديريكت للسطر الاخر في الاوفر نتاعك اللي فيه لو مونطون دو لا بريستاسيون باش يشوف مونطون باش يحاول يقارنوا هو شنو عنده في مخه ولا شنو قالوا له ولا بتجربته هو باش يلاحظ اللي السوق مثلا ماهوش مساعده اوتوماتيكمون باش يسكر الميل وباش يتعدى يشوف اون اوتر التيرناتيف. il ne va même pas chercher à comprendre مش يقرا الديتاي اللي بعثتوا له انت والاميسيون كل مش يقرا. دونك النصيحه، انت تعبت وحضرت دوفي وخممت وتعرف روحك شنو باش تعمل، تعيط للسيد تسيب وحدك للبيرو تشربوا قهوه ويقعد قدامك وتحكي له، تحكي انت وياه تفهموا انا شنو باش نعمل لك، انا شنو باش نعطيك مقابل مونطون هذاك. مونطون خليه اخر حاجه، كي تجيبه انت حذاك تنجم على ليميت تنيغوسي انت وياه تعمل له انتي رابي اذا كان تحس تكون ويزم تعمل رابي. كي تجيب انت ان كليون سي سامبل، راهو بو امبورت لو دومين دو بريستاسيون تاعك، الكليون اللي باش تجيبو الريلاسيون بينك انت وياه وساشون كو هو ما يعرفكش ممكن عنده جوست اون ايدي سور تا ريبيوتاسيون، سي اون ريلاسيون دو دونون دونون. اش معناتها ربح، انت باش تخدم وتربح وهو يلزم يحس اللي هو رابح كيفاش يخدم معاك. باش يحس هو رابح راهو معناتها ديتوا كو الكليون تاعك ينجم يكون ان كوميرسون، ينجم يكون ان دكتور، ينجم يكون ان فونكسيونير دو ليتا. معناتها الشخص هذا راهو مستبعد جدا انه يكون يفهم في لو بارتي اركيتكتورال لي كونسيبت الحاجات اللي انت ريالمون باش تخدم عليهم. فهمت؟ راهو الكليون هذاك يفهم حاجه برك، انا باش نجيب شنو باش نربح، وانتوما يلزمكم تركزوا في الحاجات اللي تنجموا تربحوا فيهم الكليون. معناتها سا سير ريان باش تحكي له على الاستيتيك ولا بوتي ولا يسون فو. تنجم تحكي له على الفونكسيوناليتي كيف كيف على ليميت يي بو سون فوتر، خاطر بالنسبه لي هو ينون با دو فالور ماتيريال. لو سول ديسكور كي بو تونير هو الفلوس، شنو باش يربح. جو في فير l'architecte, vous êtes mon client, مرحبا بيك تفضل سي الكليون. انا خويا اذا كان صح وكتب المكتوب باش نخدم معنا انا باش نربحك. كيف باش نربحك؟ باش نربحك في الليلول كله براتيكمون بالدوسي اللي باش نعطيهولك وبالوقفه نتاعي. انا سيدي باش نعطيك ان دوسي كالبيناج للدار نتاعك. لو دوسي كالبيناج باش يكون فيه لو ريفيتمون سول اللي باش تشريه، الرخامه نتاعك باش نعطيك بالكعبه، وباش نعطيك لو بوين دو ديبار نتاع البوز دو فاسون اسكو جو في اسكو نقص لك لي شوت. معناتها نهار اللي باش تكمل شانتيك باش تكمل الرخام اللي كمديته باش يركب. tu ne vas pas te retrouver كيما 80% من العباد باليت مطيش عليها رخام محطوطه في الجراج يقول له هذا شنو، يقول له فضل والله المقاول قال لي جبتهم بعد هكا بقى على قلبي 50 متر رخام مانيش عارف شنو نعمل بيهم. يعمل بيهم مشاية بعد قدام الدار ولا يركبهم على الكلوتور. باش نربحك في الروفيتمون، انا باش نربحك في الاشا في الليلو الكل. تمشي انت اليوم تاخذ دوفي في الروبينيتري نتاعك وتاخذ دوفي في لي زيكيبمون سانيتير والكتريك. نعاود انا لو لوندومان نهز معاه نهزك انت واللوفر نتاعك ما عند شكون خديتها من عند سي فلان. هاي السلام عليكم انا فلان فلتاني ارشيتكت، خويا انتم عطيتو دوفي الكليون نتاعي، عملت
ما عملتولوش رميز، انا اركيتكت سوي بروفيسيونيل دو دومين، تعطيوني الربيع نتاعي المطلوب، نحب 15% نحب 20%، اعطيوني رميز مش لي انا، اعطيها الكليون نتاعي وهو حاضر، اعطيه 20%. قاعد الكليون قدامي يقول له شوف يا سيدي، انا نجيب لك 20% في الروبينيتري ويكيبون سانيتير، نجيب لك 20% في الالومنيوم، نجيب لك 15% في الالكتريسيتي، نجيب لك، نعمل له لا ليست دي رابي كو جو بو لوي فير كادو، ونحسبهم له بالفلوس، ونقول له انت راك ال 20% ولا ال 15% على التوتال دي لو كوموندي مش يطلعوا لك 35 مليون. انا خويا البريستاسيون بتاعي 10 ملايين هكا، 35 باش نعطيك 25 مبروكين عليك اربحهم انت، وانا مش ناخذ 10 ملايين اللي هما يفون كوريسبوندر جو دي نابورت كوا 3 ولا 4%، فوق الطاوله قدام الناس الكل، ماني خذ شيء تحت حيط، ماني خذ شيء بالسرقه. علاش؟ خاطر ما يخاف كان صاحب العمله. اليوم تاخذ فلوس من عند فورنيسور ولا عند ان بريستاتير، عمرك كامل باش يبقى عايق فيك. خذيت فلوس من عند السيد بتاع الالومنيوم، غدوه جاي ركب لك سلعه سقات خذ للكليون، ما انا جرب حلفهم كله هذه ما تصلحش، يقول لك اسكت انت راك خالص من عندي، راك خليت من عندي، تولي تترجع في راس مالك. راس مالك انت لا تبيع الومنيوم لا لوح لا حجر، راس مالك هو سمعتك. ردوا بالكم، بروفيتي دو بريفيليج كو فوزافي، ديبلومك التيتر متاعك، التيتر متاعك يدخلك للبلايص الكل، يجيب لك دي رميز مع عند الناس الكل، هيك الرميز هذيك اشري بها الثقة متاع العباد، تبات في الليل مرتاح. كوردو كليون تربحوا فلوس وتوريه قداش نجم تربحوا، تويش جرتك. لما تعيط له تحكي له حكاية متاع وانا أقوى واحد في المهندسين وأزين واحد في الديكوراسيون وعندي برشا فازات تلماكش، سورتو وانت جون راهو، وزادا بوستوا لا كيستيون علاش يجيك انت جون، باش يحكي لك لغة انا نشجع في الشباب وانا نجدش عليك، فماش منها هذه انا نشجع في الشباب، ما فما حتى واحد يحب يشجع الشباب. اذا كان جاك انت ما مشاش لحد كبير، راهو جايك يا يلوج على الرخص يا يلوج على البوبلاش، خاطر باش يخدمك وبعد كده باش يقول لك لا انت شباب وما عجبتنيش خدمتك وفوزيت انكومبيتون وما ساعدنيش وانا هذه ما نجمش نخدمها، وبالسلامه يرمي لك 200 الف يقول لك بالسلامه، تتعدى بعد عام تقدر تبنات. فات اتونسيون، شويه انتيليجون في معاملاتكم، خذوا حذركم. و... ونرجع لنفس الكونسيل اللي قلناه مرة فاتت، soyez correct. Soyez correct et montrez aux gens que vous valez ce que vous prétendez. Vous honorez votre diplôme ou votre statut. Et bon courage à tout le monde.